أثارت وفاة شابة كردية في إيران احتجاجات غير مسبوقة في عموم البلاد. قمعتها الشرطة، ولكن رغم مرور أسابيع على اندلاعها لا يبدو هناك أي مؤشر على تراجع المحتجين. حدثت بعض أكبر الاحتجاجات بعد 40 يوماً على وفاة محسا أميني. BBC غير قادرة على العمل بحرية في إيران، ولذا فإننا نعتمد على مقاطع الفيديو التي يرسلها إلينا الناس من داخل البلاد. هذه المرة يقف جيل شباب التيك توك في إيران في صدارة هذا التحدي لسلطة النظام الإسلامي. هذه الاحتجاجات هي الأحدث في نضال طويل من أجل حقوق المرأة في إيران. إذن لماذا في هذه المرة انتشر شعار هؤلاء المحتجين امرأة حياة حرية في عموم البلاد والعالم؟ اینجا تهران است، صدای جمهوری اسلامی ایران، رادیو تهران. في أوائل سبتمبر أيلول ذهبت محسا جينا أميني ذات 22 عاماً مع أخيها الأصغر إلى العاصمة طهران. سافرا من سقز، وهي مدينة كردية في غرب إيران، لكن رحلتهما شهدت منعطفاً ينذر بالسوء. فور مغادرتهما محطة قطارات الأنفاق واجهت محسا شرطة الأخلاق، وهي قوة مكلفة بفرض قواعد اللباس الإسلامي الصارمة في الأماكن العامة، وقد اعتبرت ملابس محسا غير محتشمة. بالزور هر وارديان كردو ليان داو داويانا بسريا، وانا حتى كراكشم كاللي يبوا لكراكشم يانداوا كراس واشتكان قشي لبرداكن دو دراندو يانا. اعتقلت محسا ونقلت إلى مركز شرطة في طهران، وبعدها بساعة اشتكت محسا من شيء ما لإحدى الشرطيات. وتظهر صور كاميرا المراقبة هذه لحظة انهيارها في مركز الشرطة. وبحلول الوقت الذي وصلت فيه إلى المستشفى كانت ميتة دماغيا ودخلت في غيبوبة. هر أول لحظة دكتور كان من جيش ما سنة 100 سنة فوتي كذا أصلا من الله نماوه. بعدها ب3 أيام أعلن عن وفاتها، وأشعل هذا الخبر موجة غضب في عموم البلاد. فرقت قوات الأمن الحشد الذي تجمع أمام المستشفى، فيما قال رئيس شرطة طهران إن محسا دخلت في غيبوبة بسبب معاناتها من مشكلة في القلب. عادة ما يرتدي أفراد شرطة الأخلاق كاميرات الجسم، ولكنهم يقولون إنهم لم يكونوا يرتدونها ذلك اليوم، وإن سيارة الشرطة كانت مزودة بكاميرات مراقبة لكن لم تتوفر تسجيلاتها. ويقول والد محسا إن شهود عيان أبلغوه أن شرطة الأخلاق ضربت محسا في السيارة. يرفض والد محسا أن يبقى صامتا رغم تهديد وتخويف قوات الأمن له، وقال في مقابلة مع BBC فارسي إن الرواية الرسمية عارية من الصحة تماما. من ازشون خواستم فیلم داخلی ماشین وان که بردن پازگاه اونو بهم نشون بدن. گفتن مال دوربینای اون موقع همه شارژش تموم شده، مگه میشه دوربین شارژش تموم بشه؟ تطبق الجمهورية الإسلامية قواعد صارمة فيما يتعلق بما ترتديه النساء في الأماكن العامة، ومنذ 4 عقود تفرض شرطة الأخلاق هذه القواعد. وفي مرات عدة أدت مواجهات مع شابات إلى شتائم وعنف بدني. تمام زنان ایران از این ماجرا لطمه خوردن، نه فقط به خاطر تو خیابون کتک خورده باشن، تو خونه از اداره اخراج شدن، باز خرید شدن. ظهرت مشاعر الغضب تجاه القواعد الإسلامية الصارمة المفروضة على النساء عند دفن محسا في مقبرة مدينة سقز الكردية.
işlere kal, mergicine kal. Berhemi tefekküre ki piyasalar, berhemi tefekküre ki ayiniya. Sabahasi ve de hoşaka, da peradan ve kutari namusi, gündürani namusi. We saw that in the cemetery, women are throwing their scarves. It was as if, for the first time, the entire society was receiving women showing this act of civil disobedience. It has taken a long time for women to achieve what they achieved at that moment. They have gone beyond their fear to communicate with their society, and I think that was a turning point in the feminist movement in Iran. امرأة، حياة، حرية، كلمات هتفت بها المحتجات في جنازة محسا وتردد صداها في كل زاوية من إيران. ولم يمضي وقت طويل حتى انتشرت الاحتجاجات كالهشيم. They killed Mahsa for just a bit of hair. Just for a little bit of her hair was visible, you know? But now, what's going on in Iran? Women removing their hijab completely. Because Mahsa is not dead for Iranian women. She's becoming a symbol of resistance against religious dictatorship. جنبشی که الان توی خیابونه اونا رهبرشون خودشونن، خواست تنشونه، موهای سرشونه و ظلمیه که دیدن بابت زن بودنشون، بابت فقر، بابت محرومیت و بابت در واقع کنترل تنشون. فرضت القواعد المشددة والحجاب على النساء في ظل الثورة الإسلامية قبل 40 عاماً، والآن تجرؤ حتى طالبات المدارس الثانوية على تحديها بخلع الحجاب والهتاف بالموت للدكتاتور أمام مدارسهن، وهو أمر غير مسبوق ولم يكن من الممكن تخيله قبل بضعة أسابيع فقط. این خشم انقدر زیاده، هر روز هر کسی میخواسته اعتراض کنه سرکوبش کردن. الان دیگه فقط میخوان جمهوری اسلامی بره و نباشه. یعنی فقط واسه یه حجاب اجباری نیست، برای 40 سال اون ظلم و ستمیه که به هممون شده. لكن لا يوجد أي مؤشر على أن القيادة الإسلامية تفكر في التصرف بمرونة. وفي أول رد فعل له على الاحتجاجات اتهم المرشد الأعلى في إيران حكومات أجنبية بتأجيجها. این اغتشاش برنامه‌ریزی داشت. کار آمریکا، کار رژیم غاصب و جعلی صهیونیستی و دنبال روای اونهاست. انگیزه اونها این است که احساس بکنن کشور در حال پیشرفت به سمت قدرت همه جانبه است. اینو نمیتونن تحمل کنن. در این حوادث چند روز اخیر بیش از همه به سازمان انتظامی کشور ظلم شد. به بسیج ظلم شد. نزلت قوات الأمن إلى الشوارع بقوة. لكن معارضة الحجاب في إيران ليست أمرا جديدا، فقد كافحت العديد من النساء ضده منذ الأيام الأولى للثورة الإسلامية عام 1979. حيث شاركت فيها النساء متدينات وعلمانيات للإطاحة بحكم الشاه. لكن الفرحة لم تدم لكثير منهن، فقد دعا قائد الثورة الإسلامية آية الله الخميني إلى تطبيق الأحكام الإسلامية على النساء، واعتدي على العديد من غير المحجبات. من کارمند دولت هستم. امروز صبح از طرف دانشگاه تهران با عده کثیری از خانم‌ها حرکت کردیم
بعد از پل حافظ آقایون افراطیون به ما حمله کردن و فحش‌های رکیک و تهمت‌های ناروا به ما زدن و یه عده از ما رو زخمی کردن و به طوری که به پشت خود بنده مشت محکمی زدن. بعد أقل من شهر على الثورة خرجت في طهران أول مظاهرة احتجاج على فرض الحجاب. اون اولین اعتراض بزرگترین اعتراض و مظلومترین اعتراض بود. از این جهت میگم مظلوم به دلیل اینکه حمایت نشد، نه از جانب گروه‌های سیاسی، نه از جانب مردان روشنفکر و نه حتی از جانب بسیاری از زنان روشنفکر، به دلیل اینکه ارزیابی این بود که این حرکت دولت انقلابی و ضد امپریالیسم رو تضعیف میکنه. Ayatollah Khomeini is determined to see an Islamic State at all cost. And if they can't persuade the women and other sectors who oppose extremist Islamic beliefs. انتصر آية الله الخميني وأصبح فرض قواعد إسلامية متشددة على النساء من أهم الأعمدة الأساسية للنظام. How you will understand that this is an Islamic country? Through us, the women. Because the Islamic Republic make us to carry their ideology on our body. Basically, hijab is not a choice for us. جوان میزند به روی زخم برتنم فقط به حکم بودنم که من زنم. لكن النساء الإيرانيات واصلن كفاحهن. منصورة شجاعي ناشطة إيرانية في حقوق الإنسان، تعيش حالياً في منفاها في لاهاي بهولندا. في عام 2006 أطلقت منصورة مع مجموعة من النساء في إيران حملة 1,000,000 توقيع بهدف تغيير القوانين التي تميز ضد النساء. ما رو دستگیر می‌کردن. به محض دستگیر کردن امضاها رو از ما می‌دزدیدن. اینا متوجه نبودن که عدد اون امضاها برای ما مهم نیست. ما به عدد اون امضاها با مردم ارتباط گرفته بودیم، با مردم رو در رو حرف زده بودیم، جریان سازی کرده بودیم. اعتقلت أو نفيت معظم النساء اللواتي كن وراء الحملة، لكن جيلا جديدا من الناشطات لجأ إلى الإنترنت. مع تطور الإنترنت في إيران أصبح التواصل مع الشابات الإيرانيات أكثر سهولة. مسيح علي نجاد وهي ناشطة إيرانية تعيش في المنفى في الولايات المتحدة استخدمت وسائل التواصل الاجتماعي لدعم حملاتها ضد الحجاب الإجباري. Look at this colorful hair. This is the hair revolution. حريتي الخفية، كاميرتي هي سلاحي، والأربعاء الأبيض هي بعض حملاتها ضد الحجاب الإجباري. 8 years ago, I launched a campaign against compulsory hijab. I picked a color, white. I picked a day, Wednesday, because I wanted people who do not believe in hijab to identify each other in public. People took to the streets, practicing their civil disobedience while wearing a white symbol or waving white symbol in public. كانت ياسمين أرياني إحدى اللواتي شاركنا في حملة الأربعاء الأبيض. وفي تحد للحجاب الإجباري صورت ياسمين نفسها في شوارع طهران بدون حجاب. همه دخترها پیشنهاد میکنم که حجابتون رو بردارید و از این بارون بهاری لذت ببرید. كان هذا العمل جريمة في نظر الجمهورية الإسلامية. اعتقلت ياسمين في عام 2019 وحكم عليها بالسجن ل5 سنوات. ولم تكن مؤسسة الحملة في مأمن، فرغم عيشها في الولايات المتحدة كانت مسيح علي نجاد هدفاً لقوات الأمن الإيرانية. وفي العام 2021 أحبط مكتب التحقيقات الفيدرالي FBI محاولة لخطفها في نيويورك، لكن الحكومة الإيرانية نفت علاقتها بذلك. If it was not the FBI stopping the kidnapping plot, I would have been in Iran now executed.
The FBI actually arrested a man with a loaded gun in front of my house in Brooklyn. Maybe they're scared of my hair. I don't know. I don't know why they're scared of me. كما هو الحال مع مسيح، استخدمت الكثير من الشخصيات الإيرانية المؤثرة وسائل التواصل الاجتماعي في الاحتجاجات الأخيرة لاختراق الرقابة التي تفرضها الحكومة على الإعلام. وحظيت الاحتجاجات بدعم لاعبي كرة قدم وممثلين وأكاديميين ومغنين. في هذا المقطع يستخدم الشاعر الغنائي شيرفين حاجي بور كلمات من تغريدات الناس لنظم أغنية حول لماذا يجب ألا تبقى الجمهورية الإسلامية. ألقت قوات الأمن الإيرانية القبض على شيرفان فوراً، لكن الوقت كان قد تأخر، إذ كانت أغنيته قد انتشرت وتناولها المغنون والمغنيات حول العالم. لم تكن الأغنية وحدها هي التي عبرت الحدود، فقد انتشر شعار الاحتجاج امرأة حياة حرية حول العالم أيضاً. وفي تضامن مع المحتجات قصت العديد من شهيرات العالم شعرهن في تعبير إيراني رمزي قديم عن الحداد والخسارة. تحركت الجاليات الإيرانية في الخارج لدعم الاحتجاجات، فخرجت للتظاهر في العديد من مدن العالم. سافر عشرات الآلاف من الإيرانيين من كافة أنحاء أوروبا ليكونوا هنا في برلين. هذا أكبر احتجاج على الإطلاق للإيرانيين في الخارج. أناس من مختلف مناحي الحياة من مختلف الأعراق توحدوا كما لم يحدث من قبل لدعم الاحتجاجات داخل إيران. وتماما مثل الاحتجاجات في إيران يرددون الشعار ذاته: جين جان أزادي، امرأة حياة حرية. إذن كيف بدأ هذا الشعار؟ The motto "Woman, Life, Liberty" first was used by the Kurdish women resisting against the Turkish state in Turkey towards the end of 1980s, and later it was used by resistance of Kurdish women against the ISIS. The motto itself is very generative. It is supposed to empower people. خلال السنوات 40 الماضية ناضلت النساء الإيرانيات الكرديات ضد المجتمع الذي يهيمن عليه الرجال، ولعبن دورا بارزا في النشاطات المعادية للجمهورية الإسلامية في إيران. The motto "Woman, Life, Freedom", and especially the Kurdish context from which it rose, it is not thinking about women freedom as a mere legal issue or a matter of mandatory hijab or those kind of things. It is actually addressing all the patriarchal foundations of our society. هذه المرة تم اختيار شعار امرأة حياة حرية بشكل خاص من قبل جيل التيك توك، وهو جيل ولد بعد الثورة وتلقى تعليمه في ظل نظام الجمهورية الإسلامية. این کسانی که در خیابان فساد و تخریب می‌کنند، بعضی از اینها جوانان و نوجوانانی هستند که هیجان ناشی از ملاحظه فرض کنید که فلان برنامه اینترنتی اینا رو به خیابون میکشونه. باید تنبیهی میشه اینا رو مشکلشون رو حل کرد. این در 80 که بهش میگیم بچه، ولی هیچ کس سالا نمیاد بپرسه تو این بچه دردت چیه؟ هذه الفتاة هي نموذج للطريقة التي يعبر فيها جيلها عن آرائه. رفتید از کشوری که میگی تحریممون کردن، گاز اسکابر برداشتید آوردید، ولی واکسن نیاوردید. چرا؟ درد ما فقط حجاب نیست. درد ما اینه که تا میخوایم حرفمون رو بزنیم میای سرکوب میکنید، میای میزنید میکشید بچهای مردمو. کسی که اختلاس کرده، در راستش تو خیابون راه میره، ولی کسی که اومده فقط اعتراض کرده، نخبه‌های کشورمون، کارگردان، نویسنده، همه تو زندان ابلیان.
هذه سارينا إسماعيل زادة وعمرها 16 عاماً. لأول وهلة تبدو كأية فتاة غربية. لها علاقات واسعة عبر وسائل التواصل الاجتماعي وتنشر مقاطع فيديو على يوتيوب، لكنها عاشت في جوهردشت بالقرب من طهران. توفيت سارينا خلال الاحتجاجات، وتقول منظمة العفو الدولية إن قوات الأمن ضربتها على رأسها بالعصي، بينما تقول السلطات إنها انتحرت. قتل أكثر من 200 شخص منذ بدء الاحتجاجات، كان من بينهم ما لا يقل عن 20 مراهقاً. كانت نيكا شاكرامي إحدى الضحايا. كان عمرها 16 عاماً وهي هنا تغني لصديقاتها. بعد 4 أيام على وفاة محسا انضمت إلى احتجاج بالقرب من منزلها في طهران. قالت في آخر رسالة بعثت بها إلى صديقتها: أنا أركض، قوات الأمن تطاردني. ثم اختفت، وبعد 10 أيام وجدت والدتها جثتها في المشرحة. خططت الأسرة لدفنها في مدينتها خرمباد بغربي إيران، وتصادف دفنها مع عيد ميلادها 17. تجمعت والدة نيكا مع آلاف الناس في المقبرة لدفنها، لكن جثمانها لم يصل أبداً. صبح اون روز بدون اجازه ما جنازه رو دزدیده بودن و خودشون برده بودن با تدابیر امنیتی شدید. جنازه رو در یک روستای دور افتاده به خاک سپرده بودن. مع تسرب الأنباء استشاط المعزون في المقبرة غضباً وبدأوا يهتفون: الموت للدكتاتور. وردت قوات الأمن عليهم بالغاز المسيل للدموع والهراوات وبنادق الصيد. اعتقلت عمة وعم نيكا لنشرهم نبأ وفاتها، وأصرت السلطات على أن نيكا لم تقتل في الاحتجاجات، وأن سبب وفاتها هو سقوطها من مكان مرتفع. ولإثبات ذلك صورت عمة نيكا الثكلى وهي تشرح كيف سقطت نيكا من المبنى، وعرض التسجيل على التلفزيون الحكومي الذي يحفل بسجل في بث اعترافات أجبر سجناء سياسيون على الإدلاء بها تحت الضغط والتعذيب. مجبورش کردن این اعترافات رو بکنه و توی تلویزیون پخش کردن و ما انتظارش رو کاملا داشتیم که اینا همه جور حرفی، همه جور تهمتی بزنن که خودشون رو تبرئه کنن. حصلت BBC فارسي على شريط فيديو يظهر فتاة شابة تحرق حجابها في نفس المكان الذي اتصلت منه نيكا بصديقتها لآخر مرة، وأكدت أسرتها أن الفتاة في الفيديو هي نيكا. على الرغم من التهديدات والترهيب، دحضت والدة نيكا في مقطع فيديو رواية السلطات عن وفاة نيكا. دختر من در تظاهرات همون روزی که مفقود شد همون روز کشته شده. پزشکی قانونی هم همین رو دقیقاً به ما گفتش که در اثر ضربات متعدد جسم سخت به سرش کشته شده. وفاة شابات كنيكا يشعل فتيل الغضب ضد النظام، ولكن قادة الجمهورية الإسلامية تعهدوا بالتعامل مع المحتجين بحزم. Mahsa's tragic death is becoming a turning point for Iranian women. And it is a tipping point for the Islamic Republic. Women are tired of being second-class citizens. They want to have dignity and freedom. And now, this is a revolution being led by Iranian women, alongside men, supporting them. اون لحظه که من میبینم یه زنی میره جلوی مأمور وای میسه، اون لحظه که میبینم که یکی وایستاده تا حقشو بگیره، چون خودم هم وایستادم که حقمو بگیرم، قشنگترین لحظه ایه که امیدوار میشم میگم که نسل آینده ما مثل ما زندگی نمیکنه، اینا حقشونو میگیرن.
this motto and what it was promising is the right path towards the future of Iran, if they are to actually move towards a democratic future. So regardless of whether or not this round of protests are gonna reach any immediate result, at least have opened the right door this time. زندونا پر شده، قبرستونا پر شده، بیمارستانا پر شده، ولی اینا هر شب میان تو خیابون. بنابراین جامعه زنان و مردان و حامیان این جنبش زن زندگی آزادی قصد عقب نشینی ندارن. الجمهورية الإسلامية في إيران واجهت عدداً من الاحتجاجات الخطيرة في السنوات 40 الماضية. الأمر مختلف هذه المرة، ولكن ليس من الواضح كيف ستكون النتيجة.